السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في معشان يوتيوب. اليوم الدرس الأول وهو درس مهم اللي هو الحروف. هذه هي الحاجة الأولى اللي نبدأ بها إن شاء الله في معشان. الدرس الأولاني هو الحروف اللي هما الألفابي. في اللغة الفرنسية عندنا 26 حرف مقسمين إلى مجموعتين. المجموعة الأولى لي كونسون وعندنا لي فويل. عندنا 20 كونسون وعندنا 6 فويل. دوكا نهضروا قبل على الحروف نشوفوهم ومن بعد تيك نهضروا على لي بيتي ديتاي الاخرين. نبداو اذا نقول لكم الحروف avec des exemples. نعطي لكم امثله على كل حرف، نعطي لكم مثال ومن بعد تيك نفهموا وشنو هما لي كونسون وشنو هما لي فويل. دونك الحرف الاولاني لو ا هو الحرف الاول كامل. جو بونس كو لا بلوبار تعرفوه واللي ما يعرفوهش هاوليك. اذا هذا حرف الا en lettre capitale يعني كي نكتبوه كبير. ا كيما مثلا لو مو ابريكو، كيما نكتبوه امينه، امين، يعني كلمات اللي يبداو بالا. حرف البي la lettre B comme par exemple bébé, un balcon, un ballon، يعني نسمعوا B. هذا هو حرف البي. Le C comme cerise، مثلا هايليك cerise. نقدروا نكتبوا بها أيضا مثلا un couloir، une cabane، يعني نقدروا ننطقوه C ونقدروا ننطقوه ك. عندنا la lettre D comme docteur comme dentiste مثلا. عندنا le E comme éléphant. نستعملوا le E تانيت بلاكسون كيما راكو تشوفوا هنا في éléphant كي نديروا له لي زاكسون نقراوه اي éléphant. عندنا la lettre F comme fraise comme des frites par exemple. La lettre G ou le G. La lettre G ou le G نستعملها هاي ليك هنا par exemple garage. قريتو هنا G وهنا قريتو J. garage. donc c'est la lettre G ولا G. ومن بعد هذيك حنا نشوفوا وقتاش G وقتاش J في دي فيديو واحد اخرين. هنا نبداو الحروف en général هكذا. H comme un hibou هاي ليك ولا un hérisson، une histoire. هو الاش ما ننطقوهش من زعما كي شغل ه histoire hibou مي ما ننطقوهش. c'est une lettre muette. le i حرف الاي مثلا comme un igloo ولا un iguane. عندنا le j comme un jouet comme le jus. هاوليك jus c'est la lettre J ماشي كيما la lettre G. هذا c'est le J. le K كيما kiwi par exemple كيما حيوان اللي هو le koala kiwi. هاوليك le K. عندنا le L comme livre عندنا le M comme maman comme moto. هاوليك بدينا به الكلمة M. عندنا le N كيما مثلا nuage كيما الأسماء نسيمة، نهال يبدأوا بال N. عندنا le O حرف ال O كيما orange. voilà. le P كيما papa كيما une poule. donc le P كيما وانتم تانيت كي تشوفوا من حواليكم يعني autour de vous dans votre chambre ولا وين راكم قاعدين في الدار تحسوا كلمات يبداو بالحروف هذوما. عندنا la lettre Q كيما une quille
اون كي لا كي هذيك اللي يديروا عليها البلوطه باش طيح، يكونوا بزاف لي كي في البولينغ ونتيريو عليها باش طيح. عندنا كي بلو كو، عندنا ار لا لتر ار نقدر نكتب بها كلمات بزاف كيما غوز، حاوليك لو ار نقدروا نكتبوا بها غي، نقدروا نكتبوا بها دي غاي وبزاف امثله واحد اخرين. عندنا لو اس، حرف الاس كوم سوتي، هاوليك سوتي لا لتر اس نكتب بها سوتي، نكتب بها سيربون، une sauce seul، كاين امثله بزاف. حرف التي comme par exemple une tortue ولا un train، القطار un train. عندنا تاني حرف الاو اللي نقدروا نكتبوا به مثلا usine، هاوليك لو في نكتبوا به مثلا une voiture، هاوليك لو في voiture، le V un volant، victoire حاجات اللي يبداو بالفي une valise. عندنا لو دبليو، هو دبليو نقدروا نقراوه في، نقدروا نقراوه و، هاوليك هنايا دبليو راني كاتبه هنا فاغون. ان فاغون هي هذوك العربات تاع القطار نسميوهم دي فاغون، نقدروا نكتبوا به لو سون و كيما كي نكتبوا مثلا وليد وهب، هادوما تاني سما يتكتبوا بالدبليو. عندنا لو اكس، حرف الاكس كيما مثلا غزيلوفون، انا حابه نوريه لكم مباشره. غزيلوفون هذا كيديروا به الحس هكا بديك الحطبه غزيلوفون شغل ان انسترومون دو ميوزيك. الوغ مور الاكس عندنا لو ايغريك، ايغريك كيما مثلا الياغورت نكتبوا به يا وقت. لو ايغريك نقدروا نقراوه يا ونقدروا نقراوه اي. الحرف الاخير سي لا لتر زد اللي نكتبوا بها مثلا لو زبغ اللي هو الحمار الوحشي، لو زبغ اللي جاي يشبه للعود ويجي اغيور نوار اي بلان. دونك هادو هما الحروف تاع لو فرونسي اللي هما الالفابي. جو في لي ريبيتي اون ديرنيير فوا. دونك A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. هاد الحروف تاع الالفابي كيما قلت لكم مقسمين الى زوج مجموعات، لي كونسون اي لي فوايل. لي فوايل كاين 6 نستعملوهم عفاش نستعملوهم باش نشكلوا زعما هادوك الحروف الباقيه. كيما كنا نكتبوا دوكا في الكلمات هادوك كي كتبنا زعما فواتور ولا كتبنا ليفر ولا كتبنا حاجات الاخرين، هادوك استعملنا هاد لي فوايل باش نعطيكم امثله ومن بعد كلمه بكلمه. دونك عندنا لي 6 فوايل وشنو هما؟ لو ا، لو او، لو ايغريك، لو اي d'abord bien sûr، لو او، لو يو et لو ايغريك. هما 6 هما لي فوايل كيما نقولوا بالعربيه، هما اللي نشكلوا بهم، هما الضمه، هما الفتحه، هما الكسره، هما اللي يبدلوا لنا لو صون تاع الحرف. عندي مثلا البي، دوك انا البي هدايا كي نحط قدامه لو ا يولي با، وكان نحط قدامه لو او يولي بو، نحط قدامه اي يولي بي، نحط قدامه الاو يولي بو. هذا البي. نعطيكم مثلا لو ام، هاوليك او قدامه لو اي نقراه مي، وكان ماشي ام اللي راهو قدامه لو ا نقراه ما، الى اخره. يعني اني حنبدل لو صون تاع هذاك الاخر باش نكون دي سيلاب. دوك هذه نسميها اون سيلاب، ماشي حرف واحد. يعني كي نحط زوج حروف ولا 3 يديروا لي ان صون نسميها اون سيلاب، يعني هذا الحس هذايا. دونك ام قدامه الاي نقراه مي، هاد السي اللي هو كو نحطو قدامه الاو نقراه مثلا كو. عندي مثلا لو اف مع لو او نقراه فو، كيما قرينا هنا تاني لو بي مع لو ا نقراه با. دونك كيما قلت لكم هادوما لي فوايل ندير بهم التشكيل
تاع لي كونسون، ونقدر سوا يكونوا وحدهم سوا يكونوا مجموعين. كي ندير زوج مثلا نحط الاو مع لو او نقراها او هكذا، الاو مع الاو نقراه او. كي نحب نكتب زعما لو فيرب جوي، يعني حاكمه التليفون، اسمحوا لي، يعني حاكمه التليفون ونكتب. دونك هاوليك جوي، هاوليك فوالا جوي نقرا جو، جوي ار هذاك نقراه اي. دونك لي فوايل ندير بهم دي سون باش نكون دي سيلاب ونكون كلمات. هما هادو هما لي فوايل، لو ا، لو او، لو اي، لو او، لو او اي لو ايغريك. هادو يتحفظوا، عندي 6 لي فوايل نحفظهم. وشنو هما لي فوايل هادو؟ نحفظ لي فوايل والباقيه كامل انا نحفظ الالفابي تاعي، ومن بعد نشفى بلي لي فوايل 6 هامليك وشنو هما. ا او اي او يو ايغريك، ا او بون بيان سور نحفظهم بالترتيب خير، ا او اي او يو ايغريك. نحفظ لي فوايل تاعي في 6، ثم الباقي تاع الحروف الاخرين 20 سي دي كونسون. هادوما سي دي فوايل كيما قلت لكم نشكلوا بهم لي كونسون هادوك باش نكونوا دي سون ونكونوا دي مو غراس او سون هادوك اللي درناهم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا، باسكو هذا هو درس يعني صغير وخفيف برك باش نتعرفوا على الحروف ونتعرفوا باللي كان عندنا زوج مجموعات. كي نعاود نلخص لكم، دونك الالفابي فيها 26 حرف مقسومه الى زوج مجموعات، كونسون اي فوايل. كونسون فيها 20، فوايل كاين 6 اللي هما ا او اي او يو اي ايغريك، والباقي سي دي كونسون باش نكونوا بهم دي سون. المره المقبله ان شاء الله اون فخا لي سون واحد اخرين بلي فوايل، ونزيدو نديرو دوطخ فيديو تاع لي كونجوغيزون تاع غرامير تاع حاجات واحد اخرين ان شاء الله. نترككم في رعايه الله وحفظه، وسلام.